عرفتوا حبيباتي، كنت كنهضر وانا نتفكر الصبيبات، الصبيبات في القهوة حتى هو كما قلت لكم ريحه القهوة، معنية القهوة، اللون زويون. واخا انا ما كيعجبنيش هي الحاجة اللي كيلبسوها الناس بزاف. راهم كانوا 79 اورو، بحال هادي رجعت 55 ولا 45، فيهم ديال 55، فيهم 45، ما انتبهتش. المهم السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا كلكم على خير وبخير، وهذا الفيديو يلقاكم في تمام الصحة والعافيه. حبيبات ديالي، نهار جديد وفيديو جديد، وبديلكم من هاد النهير اللي مشيت فيه لابدايسترات. ابدايسترات شاركت معكم عده مرات، طبعا المتتبعات الوفيات يكونوا عارفينها معايا، اما المتتبعات اللي غيشوفوا الفيديو ديالي اول مرة نخلي لكم هنايا l'adresse، adresse ديال المجد. المجد اللي هذا المحل اللي كنقول لكم دائما عليه غني عن التعريف، غني. كاين هذا في ابدايسترات، عندهم في اوفراندرسترات، في تورهاوسيبان، في هاندلسترات، دوس في اي مكان عندنا معروف في بلجيكا، في انتوربن بالضبط عندهم فرع فيه. هنا حاولت نشارك معكم العبايات والبرومو، راه دايرين برومو في العبايات، اللي بغات عباية ليها ولا الوالدة ديالها ولا تاخذها cadeau، راه العبايات ديال المجد لا يعلى عليهم. اصلا عنده collection ديالو خاصة، لانه خاص خصوصا باللباس الحجاب وخاص بالبخور والعطور واي حاجة كتعلق بالاسلام كتوجد فيه، وفيه شي les détails ديال المغرب ديالنا الحبيب. وهاد العباية هادي كنوضح كنقول لكم راها زويونه، بقاو معايا لاخر الفيديو. وهادو كلهم كان الثمن ديالهم شحال؟ هادو كانوا 79، هادي دابا راه 45. هادو كلهم فيهم اللوينات كيحمقوا الثوب. normalement المجد غني عن التعريف، راكم عارفين، صورت معكم شحال من مرة وباقيين عندي العبايات ديالو من شحال هادي، ملي كنت كنشارك معكم كلشي شحال هادي. صراحة الثوب رائع وال finition وحتى ال collection ديما عندهم الجديد في العبايات. دوس هذيك اللي وريت لكم فيها اللوينات وراه كانوا 79، دابا 45. البرومو حبيبات ديالي راكم عارفين ديما كنشارك معكم. او هذه كتحمق، من بعد شوية باش يبان اللون ديالها حقيقي جبت لكم هذه. او هذه كتحمق، شوفوا الزوينة ديالي هذه. نقيس لكم هذه. وهانتم حبيبات ديالي، شوفوا انا عارفاكم كتثقوا فيا وكتثقوا في ذوقي، متتبعاتي الوفيات bien sûr، داكشي علاش كتبعوني. راه كانوا 79 اورو، عاوتاني هادو ب 55. ما نقدرش نصوركم كلشي، ولكن خذوا لمحه وخذوا فكرة بالعبايات عند المجد، عندهم الثوب مزيون و collection واختيارات كثيرة جدا. واللي بغيت نقول لكم هو انا بغيت نجيب لكم promotion ديال الليالي، ممكن ما كنت كندير لكم شحال هادي 10% ولا، ولكن قالوا لي بما انهما 79 اورو و55، صعيب شوية ما يقدروش ينقصوا ياكو، ولكن غيعطيكم الا قلتوا لياليهم عندهم في كاسه يقدروا يعطيكم شي حاجة، شي بخور ولا شي ما عرفت شي حاجة د العود ولا ما عرفت. المهم ما عرفت، قالوا لي نقدر نعطيهم اللي زعما اللي جا من عندك مرحبا به، يعطيو واحد ال cadeau الا بغيتو. مشكل على التليفون، لا علاقة ما بين التليفون، عرفت كيفاش غادي نبين لها لونها الحقيقي. حتى هنا ماشي لونها شوية، دابا بدا كيبان لونها. هذا اللي كتشوفوه دابا في المراية شي ماشي بحال هذا، هو لونها. نطلع شوية. والله حبيبات ديالي الا مشيت حتى للسعودية ومشيت للبلاصه ديالهم، والله العظيم الا تقريبا نفس الثمن. انا ما خديتش عبايات من العمرة نهائيا من السعوديه، قليل، لان لقيت بان عندنا نفس الثمن، غاديش غنتقل، وعندنا les choix. حتى حنا عندنا les choix وعندنا الاختيارات. شوفوا شوفوا هادي شحال فنيونه. نقيس لكم هادي، نختار لكم شي وحده نقيسها لكم. نختار لكم هادي اللي فيها القهوي، نختار لكم هادي اللي فيها القهوي. ها نتوما، واخا كبيرة عليا شويه، عاوتاني كتحماق. شوف الزوينة ديالي، كاينه شي مساحة كبيرة باش نقدر نصور لكم خاطري، ولكن كيحمقوا. راهم كانوا 79 اورو بحال هادي، رجعت 55 ولا 45، فيهم ديال 55 فيهم 45، ما انتبهتش. المهم وهادي فيها promotion. وهذه كانت 65، دابا 50. دابا 50. غزاله. ولكن فيه النواح كيتشابه. وفيها اللوانات ياك؟ فيه اللوانات. انا دابا صورتي هكا ندوز لك اللوانات. وهادو اللوينات، القهوي في البوردو كيحمق، اللون الليالي حتى هذا فيه القهوي. هادي زوينة، هادي حتى هادي بشحال؟ بحال الثمن ياك، نفس الموديل. Sorry, Darcin powder. OK. وهادي كتحمق، هادي كانت ب60، دابا 40. OK. وهنايا دخلت من بعد ما وريت لكم جولة صغيرة في المجد، ماشي عاد جولة، راه المجد تبارك الله كبير، غير لقطات. بغيت نقول لكم مشترياتي، وهاد المشتريات اللي استوحيتهم من مشترياتي القديمة، يعني ماشي قديمة، تجهيزاتي للعيد. غير اللي نقدر نشرح لكم حبات ديالي هما اللوينات يتبانوا هنا، حقاش من البيت كتبان مغلوقة. اللي بغيت نشرح لكم الزوينات قبل هو انني كنشارك معكم هادشي. شوفوا راه بزاف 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 ديال الناس، حتى نتوما بزاف يكون من بزاف منكم غيكونوا منهم اللي كتبغي لبسه العيد ديالها تكون مفاجاة نهار العيد، ياكم يعني ما يعرف حتى واحد تخرج بالنهار العيد لابساها. وبزاف الناس كيشريو شي حاجات كتكون هكا، كيخليوها، المهم كيخليو ماشي غير في العيد ضروري، ولكن كيخليوها حتى تشوفوهم لابسين هذاك النهار. انا لا حبيبه ديالي، شوف انا اصلا المحتوى ديالي هو نعطيكم افكار، وعقلتو من البدايات ديالي كانوا كيعجبوكم الافكار ديالي. كنا في ايام كورونا وكان كلشي مسدود، كنت كندير معكم افكار واخا غير نصنعها من الدار بيديا، وكانوا كيعجبوكم. هذا هو المحتوى ديالي اصلا، انني ماشي ان حتى العيد عاد تشوفوني، non، انا المحتوى ديالي نعطيكم افكار قبل ونشارك معكم افكار قبل من العيد، فهمتوني؟ لهذا انا غير للتوضيح وصافي، حقاش بزاف اللي ما غاديش يبينوا حوايجهم العيد حتى نهار العيد. المهم حبيبه ديالي، انا هذا هو القفيطن اللي اللبسه اللي غنلبس نهار العيد، هذه للخروجه. هذه حبيباتي شريتها للخرجه، كومونديتها من واحد ال site، ماشي واحد ال site، مع واحد الزوينة في انستغرام، غنخليها لكم، غنخلي لكم اصلا واحد المقطع هنا فاش فتحتها وداكشي، كتجي من emballée غزاله، وكان الثمن ديالها مناسب اللي تراني فيها هو الثمن. وصراحة راه تسالاو لها. اللي عجبني انها كتجيب حويجات uniques، دابا هادو ما كتصاوبهم من تصميمها، ومن بعد كتجيب غير جوج جوج من الحاجة ولا ثلاثة ثلاثة من الحاجة، باش ماشي كلشي يكون لابس بحال بحال، باش نكونوا unique زعما، فهمتوني؟ المهم فيها واحد الزريرق كما كتشوفوا هو القهوي، نقدر ندير معاها شرف الزرق، نقدر ندير معاها شرف القهوي، وراكم عارفين. عرفتوا حبيباتي، كنت كنهضر وانا نتفكر الصبيبات، الصبيبات في القهوي حتى هو كما قلت لكم ريحه القهوي، معنية القهوي، اللون زويون. ياكو ياكو زيونه ياكو، جاي قفيطن بلا يدين من التحت، مصاب كان عنده اليدين هذوك، هذاك يقدر انا نختار على اليديدات باش ملي تحيدي الفوقية تمشي مع تحيدي الفوقية يبقى لك قفيطن من التحت. صافي، تويبها زويون وغزيوله وزويونه وثمنها مناسب. وعندي حبيباتي هذه راه علقتها هنايا، هذه للدار، هذه خديتها للدار حتى هي قهويه، علقها لكم هنا باش تشوفوها، راه شاركتها معكم déjà، شريتها مع بدايسترات. هذه بغيتها للدار والاخرى بغيتها للخرجه ياكو مع الصبيبط هذا كيمشي للدار والبرا. حمقوني هاد الصبيبط، راه خديت منه البيج، ها هو فين حاطه، عاد باغي نمشي نزيد منهم الكحل. صافي، واللي خديت من ماجد الزوينة ديالي، هذا المول الدار، تهليت فيها. هذه زويونه حبيبات ديالي، غزاله من عند المجد، الثوب ديالها كيحمق. المجد غني عن التعريف، سبحان الله العظيم، كنهضر عليه وكنقول وهو راه معروف، ومعروف بالجودة ديالو، معروف بالحاجة ديالو زويونه صراحه، هادر على راسو. وخديت هذه لولدي اللي عنده 14 عام، خديت له هذه simple. كنت غناخذ لخوتو حتى هما بحال بحال، غادي نمشي نجيب للصغيور بحالها، ولكن ولدي اللي عنده 17 عام غادي ناخذ بحال باباه، غادي نرجع عاد. المهم خديت شوية شوية وغادي ناخذ، لقيت له بحال باباه غادي ناخذ بحال باباه. وهذا الوليد 14 عام، هذاك اللي عنده 14 عام حبيب ديالي، اللي لبست له كيعجبو. وعلاش خديت له هذه؟ راه رخيصة زوينة ديالي، ما غالياش بزاف، حقاش كيلبسوهم غير في العيد وصافي، صافي كيرجعوش يلبسوهم. صافي، كانوا هادو هما مشترياتي للعيد من المجد. شريت هادو زوينات ديالي، حطيتهم هنايا نوريكم شنو شريت من المجد واحد اخر. خلاص، هادو هما الكاطو، ندير معكم الكاطو والله ما وصلت. خديت اللوز مرمش، اللوز هذا، حب الرشاد، الورد باش نزوق هذا، هذا زريعه الشيا، حبوب الشيا، والقرنفل. القرنفل حبيباتي دابا نوريكم كيفاش كنستعملوه هو والكمون، واحد الوصفة لتنحيف البطن جميلة جدا، ديما كنقول نشاركها معكم وكنسى، ماشي كنسى، دابا رمضان ما بقيتش نشربها حتى يفوت رمضان، غير عكز ما normalement حتى هي في رمضان خصها تشرب. صافي الزوينات ديالي، ياكو شاركت معكم كلشي، ويلاه معايا الكوزينه. وهنا حتى كنت ماشية للكوزينه صراحه، عاد بان ليا صويك، هذا صك كان عندي زوينة ديالي، كنت شريتو شحال هادي ديال مايكل كورس، وانا نقول هذا اللي غنلبس معاه في العيد. صافي، انا عطيت لكم شنو غادي نلبس العيد. صافي، هنا حبيبي ديالي غادي ندخل المطبخ باش نوجد، كنت باغي نوجد معكم الكاطو بعدا صراحة بداك القوام اللي شريت من عند المجد، ولكن ما قدنيش الوقت، واش اللي كيخرج كيدير الكاطو. ولكن غنشارك معكم، راه وجدت معكم شكيلات الكاطو، غنشاركو معكم فيديوهات الجاية ان شاء الله، حقاش انا عارفه البنات كيساينوني ومهتمين. دابا هذه هي وقيته غير ديال الكاطو هاد الوقيته ياك، وحتى حوايج العيد، يا حتى حوايج العيد. المهم حبيبات ديالي، راه ما قدنيش الوقت باش ندير كاطو، وشاركت معكم غير واحد الوصفة vite vite. انا درت المسمن صراحه، هنا راه كندير المرميطه، غادي ندير غير المرميطه، يعني مرميطه، غادي ندير غير المرقه الحيمه بلا مريقه لهاد في المغرب، وغادي ندير للوليدات المسمن معمر، ولكن ما معمرش بديك الطريقة ديال الطريقة المعروفه. هانتوما راه درت المسمن ديالكم عادي، غير انا مشيت عجنتو بالشعير، بالدقيق ديال الشعير، عذبني شوية، كيجي بنين ولكن كيجي معذب. ديروا غير المسمن ديالكم عادي الا بغيتو. غادي ندير المسمن ديالي كما قلت لكم عادي، وشنو غادي ندير فيه، بقاو معايا غادي تشوفوني. ندير لك هذاك. هنا من بعد ما طاب المسمن ديالي كما قلت لكم درتو ديال الشعير، راكم ما كيجيش بحال ديال الفرص. هنايا عرفتو غير بالزربه حبيباتي، سمحوا لي، كنت بغيت ندير لكم في التقديم زوين وداكشي، ولكن الوقت والو، دركني مع المغرب. دابا هنايا غادي ناخذ مسمنه عاد كنطيب وكنحط المغرب وكنحط في الوليدات ياكلوا. هادو راه كملت غطيت عليهم حتى فطرت، عاد كملت اللي باقي درتو في ال défriser. كناخذ الصوص اللي عجبتكم، هنا كيعجبهم واحد الصوص ديال باربيكيو اندلس، اللي بغيتو la sauce اللي كتعجب وليداتكم، خصوصا ديال اندلس ولا ماموت كتجي زويونه. بيض مسلوق قطعته شرائح كما هكا، الفرماج. عرفتوا منين جاتني هاد الفكره؟ ما عرفتش واش كديروها ولا لا، انا اول مرة نديرها وعجباتهم، وماشي شريتها لهم من الفران. مشيت واحد المرة للفران كيديروا لها 4 اورو للطريف، للطرف، ماشي للوحدة المسمنه، للطرف، وجبتها لهم للدار بالعاني غير باش نشوفوا واش يعجبهم. حماقوا عليها، قلت لهم الا عجباتكم نبقى نديرها لكم انا بعدا. علاش درتها لهم هكا؟ حقاش بعض المرات ندير لهم شي حاجة وما كيعطيوهاش القيمه، ملي كنجيبها لهم من برا عاد كتعجبهم. ايوا درتها لهم الاول من برا باش عجبتهم، عاد درتها لهم انا. صافي، هنا واحد الوليد ما كيبغيش مطيشه، درتها له هكا بلا مطيشه، وحده اخرى غادي نديرها، غادي تشوفوا معايا بحالها، غير هي درت ليها مطيشه. الوليد الاخر كتعجبو مطيشه كما كتشوفوا. وهادشي ما كان حبيبات ديالي، الفيديو ديالي ما بقى له والو يسالي. نتمنى يكون عجبكم ونال رضاكم ونكون خفيفة على قلوبكم، وما تنساونيش بتشجيعاتكم ولايكاتكم اللي مهمة بالنسبة ليا، وتعاليقكم الرائعة بحالكم اللي كتعني لي الكثير. تهلاو في راسكم، والى فيديو قادم ان شاء الله، مع السلامه.